هلو everyone welcome back. رجعنا تاني يا اولاد عشان نعمل ريفيجن جميله على الفورس والموشن. السؤال بيقول choose a correct answer. طبعا هنا شاف بيقول لي السؤال الاولاني بيقول ايه؟ The opposite graph represents the motion of a body of mass 10 kilograms that moves in a straight line, so the acting resultant force on the body equals naught. طبعا هنا يا شباب احنا لقينا distance وهنا تايم ولقينا straight line، يبقى هنا الاوبجكت موف باي كونستانت فيلوسيتي، وبالتالي طالما كونستانت فيلوسيتي يبقى الاكسلريشن بزيرو، يبقى النت فورس ايكوال زيرو، يبقى resulting force on the body equal زيرو. اجابه صحيحه. نمبر 2. The opposite figure represents the motion of a body that is affected by three forces F1, F2, and F3, where the direction of each F1 and F2 is opposite to the direction of F3. So which of the following equations is correct? بص يا شباب، انا هنا بيقول لي F1 و F2 و F3. هنا الرسمه دي خاصه بالموضوع ولا مختلفه ولا هو غلطان؟ غلطان. طبعا هو مش غلطان، هو بيقول لك هنا the opposite figure represent the motion، يبقى هو بيرسم ريليشن بين الموشن وبين التايم. تمام. بنسميه velocity time graph، speed time graph او velocity time ايه؟ graph. 3 forces بتأثر على object واحد، وقال لي ان F1 equal F2 F1 equal F2 وبيروحوا في نفس الدايركشن. هو قال كده فين الجملة دي؟ بيقول لي هنا each of F1 and F2 opposite direction F3. لا خلي بالك، هو ما قاليش هما F1 F2 opposite direction F3، يبقى الشكل ده. بس هو لسه ما قاليش ان F1 بيساوي F2، صح ولا لا؟ صح. فليكن بس هنا الجراف من فيلوسيتي تايم جراف لقينا ان الفيلوسيتي قيمتها هنا عند وضع الزيرو، ومع مرور التايم انكريز مثلا لقينا نفس القيمه هي صح ولا لا؟ يونيفورم. يبقى تاكل يونيفورم ايه؟ فيلوسيتي يونيفورم فيلوسيتي، يبقى النت فورس ايكوال زيرو، وبالتالي هنا ده دايناميك اكليبيوم. بيطبق هنا نيوتن فيرست ايه؟ لو. ليه ما يبقى ليه دايمانيك؟ ليه دايناميك يعني بيتحرك الاوبجكت. تمام. طبعا اكيد يا شباب، اكيد ان F3 ايكوال F1 بلس F2. هو ما قاليش الاثنين ايكوال بعض. طب ليه؟ ايه؟ ليه؟ عشان يكنسلوا بعض. اكيد F3 ايكوال F1 بلس F2. ايوه فهمتها. بحيث لو راحوا تقول الناحيه الثانيه يبقى F3 ماينس F1 ماينس F2 ايكوال 0، يبقى النت فورس ايكوال ايه؟ زيرو. وبالتالي هنا شباب الاجابه الصحيحه هي نمبر A. اوكي. Number 3. The following figures represent a body that moves with velocity v under the effect of two equal forces in magnitude F1 and F2. In which of the following figures the velocity of the body doesn't change? الvelocity doesn't change. مش بتتغير. In magnitude and direction. أي واحدة فيهم؟ طبعا هنا يا شباب النت فورس بتبقى ليها دايركشن، اتجاه الموشن، ده اتجاه الموشن، تمام؟ ده اتجاه الموشن وده اتجاه الموشن. بس عايز اقول لكم حاجه يا اولاد، ده اتجاه الموشن. هنا الموشن كان اصله كده، فلما اثر بفورس كده وفورس كده فالدايركشن هيختلف. هنا نفس الفكره، هنا نفس الفكره. طب هنا مش حاسس ان الاف 1 ايكوال اف 2؟ هو قايل لي الكلام ده، قال لي the two equal forces in magnitude F1 and F2، وبالتالي يا ولاد ده يكنسل ده، يبقى الاف وبالتالي نت فورس هنا ايكوال زيرو اللي بتأثر على الاوبجكت ده، وبالتالي الفيلوسيتي يونيفورم. يبقى هي نمبر بي قولا واحدا. نمبر 4 يا شباب بيقول the opposite graph represents the relation between the resulting force acting on the body and the time. So the time interval in which the body move with uniform velocity is AB. انت بتقول AB ليه؟ الريليشن بين الفورس وبين التايم. ايوه ما AB. الفورس هنا ايكوال وات؟ زيرو. في المنطقة اللي هي مين؟ AB. من AB. اوكي؟ يبقى الفيلوسيتي ايكوال يونيفورم.
يبقى هنا طالما نت فورس ايكوال 0 يبقى في اليونيفرسال المنطقه دي، يبقى هنا كان الاوبجكت موف باي كونستانت ايه سبيد. اوكي النت فورس هي اللي بزيرو. اوكي في ناس هتختار سي دي. ليه طيب؟ عشان ما بصوش هنا هو شباب في ايه الفورس في الواي اكسس مكتوب ايه. لو كانت هنا في يبقى دي صح. لو كان مكتوب هنا فلوستي يبقى ماشي بكونستانت ايه فيلوسيتي. يبقى الانفينيتي ايكوال انما هنا مكتوب ايه فورس بايه بالنيوتن. ابص كويس على مين؟ على الواي اكسس. اوكي ثانك يو. Number 5. In the opposite figure there are 3 springs balance that are in equilibrium state. هو في حالة equilibrium ايه state. If the rating of each of the first and the second balance is 100 Newton. So the rating of the third balance is 100. هو قال لي في حالة equilibrium. خلي بالك من اللي انا هقوله. طالما في حالة equilibrium وهنا الانجل 120 والانجل هنا 120، بص لي على الانجل اللي هنا بكام. 360 minus 120 plus 120. 120 minus 120 equal what؟ 120. طلعت 120. يس نفس الانجلز. يس نفس ايه الانجلز. في قاعده بنسميها قاعده لام يا اولاد في الماس. يقول لي الفورس على الانجل اللي قدامها بيساوي الفورس على الانجل اللي قدامها بيساوي برضو الفورس على الانجل اللي قدامها. وهو كان بيقول لي ان ده ب100 وده ب100، يبقى التالت بكام؟ ب100. اكيد ب100 طالما في حاله اكيليبيوم. لو عايزين تشوفوها تاني القاعده بتاعت لامي هنقول الفورس الاولاني على 120 تمام. يكون الفورس التاني على 120 هي المفروض على ساين الانجل على فكره. اوكي الفورس التانية على ساين الانجل. على ساين الانجل. الفورس التالتة على ساين 120 على ساين انجل. طبعا هنا يا شباب الساين مع الساين مع الساين يطيروا، يبقى F1 equal F2 F3 equal F3. طب دي ب100 ودي ب100، يبقى F3 بكام؟ 100 نيوتن. اوكي الشكل هنا باين، وهنعملها لكم تجربة عملي هننزلها في فيديو خاص بيها. اوكي عايزكم يا شباب تتابعوا القناة بتاعتنا، تعمل سبسكرايب وتفعيل الجرس. ليه طيب يا اولاد؟ عشان كل التجارب العملي نعملها لكم. اوكي الفيزياء جميلة خالص لما نعملها ايه براكتيكال. اوكي The continuity of rotation of the electric fan for a period of time. Also the electric current is turned off due to هنقول inertia. طب ليه هي اصلا بتقعد تستمر في الحركة بعد قطع التيار الكهربي؟ كان السبب يا شباب نيوتن فيرست لو، انه بيحاول يحافظ على الحالة بتاعته. الفان بتحاول تحافظ على حالة الموشن بتاعته. عشان كده يا شباب قانون نيوتن الاول نيوتن فيرست لو يعرف قانون انيرشيا. اوكي سؤال نمبر 7 بيقول in which of the following figures the two forces F1 and F2 may be in equilibrium knowing that F1 equal F2. طبعا هنا يا شباب معروف ان هنا F1 equal F2، هنا برضو F1 equal F2، وهنا برضو F1 بيؤدي الى F2. ولكن هنا يا شباب لما قال لي maybe in equilibrium يبقى هو لازم اقصر F1 على F1 وال F2 equal بعض بيأثر على اوبجكت واحد. تمام يبقى هي الاجابه دي طالما في equilibrium. وكده هنا يطبق نيوتن فيرست لو. اما الحاله دي والحاله دي نيوتن ثيرد لو اللي هو بيقول for every action there is reaction equal in magnitude and opposite direction. هنا نفس الكلام for every action there is reaction equal in magnitude and opposite direction. هنا بنتكلم على ايه؟ على الشخص هو بالكرسي العجل بيأثر على الايه؟ على الوول، على الحيطة، والحيطة بترد عليه. اوكي نفس الفكرة for every action there is reaction equal in magnitude and opposite direction. هنا بنتكلم على two objects. يس وطالما اتكلمت على two objects يبقى نيوتن ثيرد لو، ونيوتن ثيرد لو مفهوش equilibrium. why؟
عشان بنقول الفورسز بتيجي من فين؟ من 2 ايه؟ من 2 objects. ونوت ايكوال 0 infinite. لو قلت هنا F1 equal negative F2 مش ده نيوتن سيرت لو؟ ودي نيجاتيف F2 الناحية التانية يبقى F1 بلس F2 don't equal 0. يس؟ نوت ايكوال 0. ما فيهاش equilibrium عشان من 2 object. اوكي. انما هنا يا شباب لو بصيت هنا اهو هتلاقي هنا F1 equal F2. بصوا يا شباب ادي F1 equal F2 وبالتالي لما تروح الناحية التانية يبقى هنا F1 minus F2 يكنسلوا بعض ويطلعوا بزيرو. لا دي هتروح الناحية التانية. ايوه بوظت الورقة، برافو. هتروح الناحية التانية بالماينس يبقى F1 جاي لها ماينس F2 equal ايه؟ زيرو. يبقى النت فورس equal ايه؟ equal 0. وهنا حالة الاكليبريم. انما هنا هو يا شباب F1 بلس F2 اكيد ليها قيمة غير الزيرو. اوكي. هنا ناتجة من 2 object من 2 ايه؟ انا بتكلم هنا البيرنينج اوف جازيوس بتاع الاكشن. الروكت يتحرك in opposite direction. يس بفورستين. يبقى بتكلم على هنا هو على 2 object. انما هنا البوكس ده بيأثر عليه قوتين متساويتين. تمام يبقى equal 0 يبقى تمام. والنت فورس equal ايه؟ 0. اوكي اتمنى تكونوا فهمتوا من المثال التوضيحي الجميل ده. طيب سؤال بعد كده شباب برضه عن نيوتن سيرت لو بيقول when a blowing هنا blowing when ايه؟ blowing up a balloon and leave it free the balloon move in direction of the air rush ولا in the direction right to the direction of air rush يعني اندفاع الهواء air rush. يقول لك عربية الرش بتاعت المية صح؟ رش يعني اندفاع المية. ولا in opposite direction of air rush. opposite direction. طبعا opposite direction in air rush. طبعا بتفكرني بايه يا ولاد؟ هي نمبر سي. تسرعش. تمام. هي عامله زي كده اهو. هنا موشن كده يبقى عشان air rush ايه العكس. اوكي. نمبر 9 if the body X acts on the body Y by a force 9 Newton then the reaction force of the body Y equal negative 9 Newton. اوكي. عشان دي هتروح دي على اساس for every action هو بيرد عليه بنفس الرياكشن equal in magnitude. النيجاتيف هنا معناها ايه؟ opposite direction. يبقى نيوتن ايه؟ سيرت لو بيقول for every action equal for every action there is reaction equal in magnitude and opposite direction. Yes. Number 10 بيقول which of the following graph represents the relation between the value of action force F1 and the value of reaction force F2 when drawn by the same drawing scale. أنا طبعا for every action there is a reaction. Yes هنا بيقول لي الأكشن فورس والرياكشن فورس. أوكي طبعا equal بعض. طالما equal بعض يبقى الأنجل لازم تبقى بإيه؟ 45. جازت منين؟ بالمنطق يا أولاد إن دي تساوي دي. 45. وأنت لو بصيت خلي بالك معايا من اللي هقوله. لو بصيت معايا دي وديتها الناحية التانية. صح؟ F2 تي إيه؟ F1. مش تي equal دي؟ وتل هنا كام ده؟ ده 90 يبقى دي كام؟ 45 ودي 45 بالتساوي. ولو انت مش عارف كده اهو ممكن تعمل حاجه تاني 180 ماينس لا 45 اوفر 180 ماينس لا 180 ماينس 90 بلس 45 هتجيب الانجل اللي هنا. طب ماشي هي بس انا عايز يعني مناصفه. ماشي. لا في حاجه تاني. هو ده الستريت لاين صح؟ السلوب بتاعه عباره عن تاني الانجل. انا ببص على تاني الانجل اللي بتساوي 1 ليه؟ ان هو F2 اوفر F1 لازم يبقوا بايه؟ 1 عشان يكوال بعض. يبقى tan ثيتا ايكوال Fy اوفر F1 Fx. طبعا يبقى هنا ايكوال 1. تكتب بالآلة شيفت تان 1 شيفت تان 45 تطلع 45. برافو. اوكي يبقى الإجابة قولا واحدا هي بي. برضو معانا بعض الأسئلة يا شباب المهمة. دول مش واجب دول. نبدأ نشتغل عليهم ممكن.
ولا نشوفهم بعد الفاصل؟ شوفهم بعدين. نشوفهم بعد الفاصل. تابعونا. Thank you for watching this. كنتم مع مستر وجيه المصري. تابعونا. Thank you for watching this.